السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوة والأخوات داخل الوطن وخارج الوطن. جبت لكم واحد الدرس ضروري منه تردوا ليه البال، كيفاش نركبوا العقاد الجلابه الرجاليه. كاين شي خطوات مهمين خصكم تتبعوهم في هذا الدرس هذا يا بغيتوا تستافدوا، غتبعوا الدرس من الاول حتى الاخر. كاين شي خطوات وكاين شي عبارات غنعبرهم معكم باش تخدموهم ويجيكم فينيين بسطين اللي ما باش يتعلم. غتردوا معايا البال وغادي نمشي معكم خطوة بخطوة. قبل ما نبدا، الله يجزيكم بخير، الفيديو بارطاجيوه مع احبابكم اللي بغيتوا يتعلموا الصناعة التقليدية المغربية، العقاد كيفاش تخدموهم، كيفاش تركبوهم، الجلابه الرجاليه، وانا نعطيكم finition ديالها وتجاوبوني كي جاتكم. درس متكامل. بدينا الدرس، الله يجزيكم بخير، partager، like، واعطيني التعليق، الله يجزيكم بخير، واشترك في القناة هذه راه فيها الفايدة. اول حاجة، العقاد يكونوا صغارين، جاكار صغير، لقيتو اللي خدم لكم كرموسه مزيانه. donc حنا ما عندناش في المدينة ديال ورزازات كرموسه زوينه، واختاروا الحجم الصغير. كنديروا 35 عقده حتى 40 عقده، ها هي مقطوعة. وفي العلم ديالكم كما قلت لكم ما تمشيو فين، وردوا معايا البال، معلومات راه غادي يفيدوكم، كاين معلومات ضروري منها. لا قطعتوا العقاد ديما نخلي فيهم واحد شوية، ما عمركم تقطعوا العقدة وتخلي تقطعوها في la fin، خليه واحد شوية هنا باش ما تسرب لكمش. اذا رديتوا البال بعض الجلالب كتلقى فيهم خيوط مدليين. هاني قطعتهم وريتكم هذه المعلومة هذه. معلومة ثانية ضروري من هذا الشمع هو اللي كنخدموا الخيط باش يعطينا السمك ديالو باش ما يبقاش يتقطع. هذا سميتو الشمع، عارفين الحريفيه. كنهضر مع المبتدئين، ردوا معايا البال كي ولا الخيط غادي يبان لكم شوية ماشي بحال هنايا. المهم كيساعد في الخدمة، هذا ضروري منه. الحلقة ضروري منها، عمركم تخدموا بلا حلقة، ولفوها، هي كاين من العبارات. المخطف حتى هو ضروري، وريتكم كيفاش ديروه، كاين فيديو ديالو في القناة الاولى. هادو هما المعلومات الاساسيين. باش كنشد باش كنخدم كندير الماكينة، عندك ماكينة عندك مزيان، تهز الماكينة بهذه الطريقة هذه. donc غادي نبداو الخدمة ديالتنا، ردوا معايا البال، تبعوا الفيديو الله يجزيكم بخير باش تستافدوا من الاول حتى الاخر. هذا فيديو خاص لكم ودرس تعليمي 100% للصانع التقليدي. على بركة الله، ردوا معايا البال. بالنسبة للعبار اللي بغى يجيك ال col ديالو مزيان وما يجيكش محلول، كتعبر 30 سنتيم من الوسط ديال القب، 30 سنتيم تراسيتها، ردوا معايا البال، من هنا لهنايا 30 سنتيم، دخولة الراس غادي يجي مخير. هنايا كندير عينك ميزانك ثلاثة الصبعان، عبروا لي هنا ماشي مشكل، انا غندير لكم العبار حيت كاين اللي مولف العبارات هو ما تمشي فين، هو بدينا الدرس واش مشيتي. رد معايا البال الله يرضي عليك الا بغيت تستافد. وقيد المعلومات هادو 4 سنتيم عقلوا عليها. بداو ديال العبار من الفوق، من الفوق يعني من فوق ديال القبة، هو من هنا، من هنا كنبدا العبار الا بغيت نخيط جلابه رجالية. ها هي 4 سنتيم تراسيت، ها هي من 4 سنتيم غادي نخلي واحد الجهة مفتوحة هنايا، درت فيها جوج علامات هنايا، غندير علامة واحدة، غنخلي هاد l'espace هذا ما كيكونش فيه العقد. كاين هنا 7 سنتيم ولكن ال maximum كندير هنا 6 سنتيم، هي العبار ديالها. قيدوا هاد المعلومات 6 سنتيم. وهنا غادي نخدمو عادي، خليت واحد سنتيم. ما عمركم تبداو العقاد من الاول ديالها، هنا ما نبداوش فيها، راه هاد المرة شحال مرة كنشرح هاد القضية هادي، ما نبداش العقاد من الاول، كنخلي واحد سنتيم بينو وبين البديه ديال الخدمة. صافي المعلومات وصلت، وردوا معايا البال الا بغيتوا تستافدوا. بالنسبة للمخطف ردوا معايا البال، هذا هو الوسط ديال الخدمة، غادي نحاول المخطف نديرو في الوسط ديال الخدمة بهذه الطريقة هذه. وكما قلنا الماكينة هي اللي كتشد ليا المخطف. هانتوما معلومة باينة على بركة الله. ردوا معايا البال، كنورك على العقدة بهذه الطريقة هذه وكنخدم، وكانتم ردوا معايا البال كندير، كنحاول نشد بهاد جوج صبعان، جوج صبعان كنشد بهم وكنحط العقدة بهذه الطريقة هذه. كلشي باين لكم على بركة الله. انا نرضي لكم، ردوا معايا البال، جوج ضربات هنا، واحد ضربه الوسط تاع جوج ضربات بهذه الطريقة هذه. ردوا معايا البال بانني كنشد شوية من الثوب وشوية من الطرسان، ماشي نشد فيه كله باش نخلي العقدة تبان ليا مخيرة. نعاودها معكم. هذا هو التحت ديال العقده. انتم تشوفوا بك كنحط العقدة بهذه الطريقة هذه. هاد شوية هذا هو اللي كيكالي ليا العقده. وردوا معايا البال، كتمشى بواحد عينك ميزانك. غادي نمشي بعقده بعقده باش نعاود نشرح لكم مزيان. وردوا معايا البال بان ما درتش هنا واحد الفراغ بزاف، كندير عينك ميزانك وكنتمشى بهذه الطريقة هذه. انا غادي نوريكم النتيجة كيفاش بيكونوا العقيدات مفينين على حقهم وطريقهم. انتم شد شوية، شد شوية مناش من الخدمة باش تجيني عقده. وشوفوا الفرق، ما كاينش بزاف ديال l'espace، l'espace ما كاينش بزاف، espace ما كاينش بزاف. نفس الطريقة اللي بغيت ندير. ردوا معايا البال، كنخدمها معكم شوفوها مزيان. ها انتم كنعفس هادي، انا كنحطها بهاد الطريقة هنايا. جوج ضريبات، ثلاث ضريبات، والخيط كنديرو على واحد، بغيت ديرو على جوج ديروه. اللي يلاه شافوا هاد الفيديو هذا يتبعوا الفيديو حتى الاخر، فيه خطوات ضروري خص تفيدوهم، تستافدوا منهم. نمشيو للعقده 5 وهكذا وذلك. كنتم غادي بهاد الطريقة هادي، وكنبدا العقاد من اليسر، تكون في العلم ديالكم نص طوق صفة عامة رجالي ونسائي، كنبداهم من اليسر كنطلعوا بهم وكنجمعوا. نوريكم الجموع ديالو ان شاء الله تعالى وال finition ديالو، بقاو معايا حتى الاخر. المعلومة وصلت مزيان. انا ندوز هاد الجهة هادي واني معكم، ردوا معايا البال. دابا كملنا هاد الجهة كاملها، قولوا لي اش بان لكم. هكذا كيجيو العقيدات، ما كيجيوش فارقين بزاف. هنا كما قلنا 7 سنتيم، هاد الجهة ما يتخدموش العقاد، كتجي خاوية. donc غادي نخدم عاوتاني هنا بوحده، هاد الجهة بوحده. هادي خاصة بخدمة الرجال، ما كنخدموش ليهم خدمة directe كما خدمة النساء، لا. وبردوها معايا البال ديالكم هاد الخطوات هادو وطبقوهم. كما كملتوش الفيديو، كما انسحبتوا، ردوا معايا البال، تبعوا الفيديو حتى الاخر، باقي معلومات اخرى غادي يفيدوكم. هنا غادي نبدا العقيدات اللي بغيت ندير هاد الجهة، نفس الطريقة بنخدمها. ردوا معايا باش كندير، كنشد شوية من الثوب ولا العمارة وكنخدم بهاد الطريقة هادي باش ما نضربش العقدة، بقى لي فيها مشكل تعطينا هذا المنظر هذا. هانتوما العقدة شدو مزيان، نزيد بنفس الطريقة. هانتوما كنعفس العقدة مزيان وكنحطها حداها بهاد الطريقة هادي. ردوا معايا البال، كنحط هكا، كنحط هادي باش يتكالي ليا، عاد كنتكيها. ها هي اللي ما عمرو خدم غادي يخدم بهاد الفيديو هذا، يركب العقاد ديالو يركبهم. واللي بغى يتعلم ال finition ويخدم بال finition بوحدو راه تا هو فيه الخبيز، راه الناس ديال ال finition راه عارفين هادشي. الا كان الانسان كما كيقولوا عقلو خفيف، هي اللي بغى يتقلو راه بيولي يخدم مزيان. وهاد الظفر هذا ضروري منه باش تشد العقدة مزيان. هنا كديروا حسب العدد، اما ديروا 6 العقدات، اما ديروا 7 العقدات، اما على حسب، ولكن ال maximum كنديروا 6 العقدات حتى 5 اللي كنديروا باش يعطينا واحد المنظر زوين، ما يكونش بزاف كثارين. كاين الاغلبية كيدير 3، هي 3 كيدير هنا 3، الاغلبية كيدير 3 هنا كيدير، كيبقى داكشي زويون. والطريقة باش كنشد هكا، هانتوما ردوا معايا البال هكا، انا هكا باش كنشد العقاد. لا بغيت تحكم في العقدة مزيان ولا بغيت تحكم في العقاد بهاد الطريقة هادي. هانا. كما قلت لكم كنديروا 5 العقدات حتى 6 العقدات هنايا. العقدة الاخيرة ردوا معايا البال نفس الطريقة، وكنحاول العقدة الاخرانية كنحاول نفينيها مزيان. علاش؟ عندك كيكون فرصيه البديه ديما فرصيوهم مزيان، عندك البداية والنهاية فرصيهم مزيان باش ما يكونش داك المشكل ديال يتحلوا وكل مرة جاي يرجع لك مول الشغل. لا، ها انتم ها هما 5 العقدات، 1 2 3 4 5. هانا قولي الراي ديالكم وردوا معايا البال في ال finition وكيفاش نركب ليه طرسان. دابا غندير طرسان، ردوا معايا البال مزيان. هانا غنشد بهاد الطريقة هادي، هانا نحاول نشد بهاد الطريقة هادي باش ندور انا هذا، ونحاول نزير وتجيني عقده، تجيني بهاد الطريقة هادي، وخصني نقج العقدة. ها انتم هذه البديه ديال طرسان بهاد الطريقة باش كنشد، باينة مزيان. نعاودها، كتحطو بحال هكا كتلويه، هانا كتزير واحد شوية هذا باش تجي مخدمه مفينيه. كنضرب واحد الضريبة هنايا، هي البديه هذه، هي البديه هذه. هنا غادي نخدم دركا، هنا فيكسيتو، ردوا معايا البال كنشد بهاد الطريقة هادي، كنشدها جوج صبعان هادو. هنا كنحاول نخرج العقدة، نخرجها بهاد الطريقة هادي، وهاد الظفر هذا كنجيبها من التحت ديالها. هنا شفتوها كتجيني من التحت باش تشدي العقدة مزيان. نعاودها، ها انتم كنخرج هادي هكا وكنجيب هاد الظفر هذا لهاد الجهة باش كتجي لتحت ديالها. هنا هذا هو العوينات اللي كنديرو. هنا وكنحاول نزير، ماشي نجبد ما بين هاد الجهة وهاد الجهة، لا ما نجبدش هاد الجهة، كنجبد انا العقدة تكون شادها مزيان. هنا كنخليه libre، ولكن هنايا هذا هو الاهم ديالي انا، هو هاد الثاني هذا يدخل هنا، كنزير عليه بهاد الجهة باش كتجيني العقدة بهاد الطريقة هادي. باينة مزيان، ونتمشى معاها نفس الطريقة وكيجيونا مفينين. عطيونا الراي ديالكم انتم. درتو بالطرسان، العوينات كنديرهم بالطرسان. وضروري كنحاول نريقل، ولا بغيت نخدم بالمخطف ردوا معايا البال فين كنحطو. يعني المخطف هو هذا باش كنتحكم انايا، باش كنشد خدمة، كنحاول نشد من هنايا. هنا البلاصة باش غادي نوقف، غادي ندير واحد الضريبات هنا باش نخلي الطرسان باقي عندي واحد الخدمة ديالي، خدمة غنديرها لي ضروري باش نكمل الجهة الاخرى. دابا غادي نجمع العقيدات، غنجمعهم وديما ندير المخطف في الوسط، في الوسط باش تجيني مزيان. نشد بهاد الطريقة هادي، ردوا معايا البال بهاد الطريقة، كنشد بهكا، كنتيري هذا، كنتيري هذا، وكنتيري هذا، كنحطهم بهاد الطريقة هادي وكنمشي بشوية عليا. ردوا معايا داك البال، داك السنتيم اللي قلت لكم. كنشد، ردوا معايا البال بانني كنشد غير الطرسان، غير الطرسان بوحدو. هنا كنحاول نفورسي ليه الخياطة مزيان. نحاول نقرب لكم باش تشوفوا الخدمة كي دايرة. كنشد هذا وكنشد طرسان وكنشد شوية من الثوب، كنضرب واحد 3 غرزات يكونوا ملاحين. ودائما كنتيري باش ما يكونش عندي عوج لي هنايا، ولكن الدور ديال هذا راه مهم. انا قربت لكم الصورة، ردوا معايا البال بانني كنتيري هذا وكنتيريهم بجوجهم وكنحطهم بهذه الطريقة هذه، وكنحاول بهذا الصبع هذا، هذا الصبع اللي عندي هنا كنحاول ندفع العقدة لعند الفوق باش تطلع ليا، باش تطلع. ردوا معايا البال كما قلت لكم، هذا الصبع هذا كنحاول نطلع العقدة باش تبان ليا مزيان، وكنضرب. ردوا معايا البال كنضرب في وسط هذا، في وسطو لهنا بهذه الطريقة هذه، كنضرب جوج ثلاث ضريبات يكونوا مزيانين. ياك كلشي واضح؟ نتمنى بعدا تكون المعلومة وصلت. ها انتم كتكون خديمه نقية. الا بغيت نخلف باش نشد المخطاف كنحاول نشد في الوسط ديال باش تكون الصورة واضحة مزيان. ردوا معايا البال، كنشد في وسط هنايا، في وسط الطراسن بهذه الطريقة هذه، باينة مزيان. كنشد هذا الطرسان هذا، كنشد ما كنشدش الثوب بهذه الطريقة باش كنشد، باش نخدم مرتاح وما يكونش عندي ال défaut وما تكونش عندي مكمشه الخدمة. وكنمشي نفس الطريقة كنخدم بها، نكمل هذه الجهة هذه وهاني معكم باش ندوز معكم الجهة ديال الخدمة النهائية. ردوا معايا البال، بقاو معايا ما تمشيو فين. هاني دروكا جمعت هذه، هذا الطرسان هذا هو باش نلوي لهنايا، ما نقطعوش، لا كندوزو. دروك انا حاولت ضربت هذه الجهة هذه مزيان، غادي نحاول نشد في الطريقة هنا، غادي بحال بنخيطو بالعكس، غادي نجيبو لهاد الجهة هذه. ردوا معايا البال، حيت علاش خصو يبقى باش يعطينا المنظر ديالو مزيان، ما كنحاولش نحيدوه. ويجينا بحال الطريقة هذه. نكمل هاد الجهة هذه ونبداو باش نديرو العوينات لهنايا باذن الله تعالى. خدمة ساهله، غير بغا شوية ديال ترد البال. هنا ودائما المخطاف كما قلنا كنحطوه في وسط الطراسن، ما كنحطوهش في الثوب، لا هكا هنا بهذه الطريقة هذه، حيت هادشي هو الاساسي في finition باش ما يعطيش لنا داك الكماش ديال الخدمة. غادي نشوف دروكا واش وصلت لهنايا باش نخدم العوينات لهاد الجهة هادي. هكا غادي نحاول نرتق هاد الجهة هادي، كتسمى الطرطق، يعني بحال درتي ليها ال cran بالماكينه. غنضرب واحد جوج ضريبات هنايا هكا هنا، ردوا معايا البال. من هنا غادي نبدا العقاد، شفتو هادي هي البداية باش كندير، شفتو هكا هنا نفس الطريقة. هنا كنخرج هادي هنا، صافي. هذا هو ال finition هنا ديالي. غادي نحاول نشد بهاد الطريقة هادي باش نخدم مرة واحدة، نشد هنا هكا بهذا الصبع هنا. كما قلنا البديه في هاد الجهة هادي غادي نحاول نرتقها مزيان، عارفين الحريفيه ما معنى الترتق. وهنايا ضروري نضرب ضريبات يكونوا كاملين مكمولين، وتكون عندنا نتيجة ناضيه على حقها وطريقها. ونعطيكم الحل، يعني نعطيكم الشكل ديالها النهائي اللي غادي يكون مبهر. هذه درس كما قلت لكم، ودروس اخرى ان شاء الله بنحطوها نقربوكم ان شاء الله تعالى من الصناعة التقليدية المغربية اللي بغى يستافد وبغى يزيد لقدام. هنا هاد الجهة هادي ضربتها مزيان، عطينا هذا المنظر هذا. اش غندير دروكا؟ غادي نحاول نجيب هذا هنا، ما تجيبوش لهنا. كاين اللي كيدير واحد الخطا، ردوا معايا البال هاد الاخطاء، كيجيبو كيلصقو هنا، لا خطا هنا. نقطع دروك انا هذا، صافي هذا ساليت منه. هذا كندوزو من هاد الجهة، هذا كيبقى هنا وما كنقيش هنا. ملي كنجمع ما عمركم تجمعوا، خليو هاد الجهة بوحدها، وكتجمعوا الطرسان للطرسان. هنا دروك نعطيكم النتيجة النهائية، ردوا معايا البال. هنا قولوا لي كي جاتكم. هنا كيبقى محلول، كيعطينا خدمة كونفينيه. قولوا لي كي جاتكم المنظر، ما فيهش défaut. هانتوما دركا مخدومين اليسر ومجموعين اليسر، وكيجيونا متكين اليمين. الخدمة كتجي مزيانه على حقها وطريقها. يا سلام. قولي شنو بان لكم، واش درت الزين؟ واعطيوني شنو بان لكم، نزيدو ان شاء الله تعالى نعاود نضيفوه لكم ان شاء الله الا باقي عندكم فيه مشكل. واعطيونا الاراء ديالكم في هذه الخدمة هذه، وبارطاجيو. وتحياتي لكم من اعماق القلب.